فيلمنا أحداثه بتبدأ مع تشارلز، وبيكون زوج ورب أسرة لمراته ديانا وبنته إيمي. وتشارلز بيكون متعود إنه يروح شغله عن طريق القطر، وعلشان كان في اليوم ده متأخر نسي إنه يحجز تذكرة من المحطة، واللي بتشتغل في القطر بتسأله عن تذكرته. ولما بيقول لها إنه نسي يحجز من المحطة بتطلب منه تمن التذكرة، وبيكتشف إن محفظته هي كمان فاضية لأن مراته أخدت منها الفلوس قبل ما ينزل. وساعتها هتطلب منه الموظفة إنه ينزل من القطر المحطة الجاية، بس تشارلز بيتفاجئ بواحدة من الركاب بتتبرع إنها تدفع له تمن التذكرة، وبيكون تشارلز مكسوف منها جدا ومن الموقف اللي اتعرض له، وبيشكرها إنها ساعدته، وبيقول لها إنه حقيقي نسى الفلوس وإنه مش بيمثل. وتشارلز بيحاول يتكلم مع الراكبة وبيعرفها بطبيعة شغله وإنه بيشتغل مدير دعاية، وبتقوله إنها بتشتغل مستشارة مالية. بس بيسألها تشارلز إذا كان ده القطر بتاعها المعتاد اللي بتركبه كل يوم علشان يرد لها المبلغ اللي دفعته في التذكرة، بس هي بترفض لأنه مبلغ قليل وما يستحقش إنه يرجعه. بس تشارلز هيصمم إنه يرجع لها تمن التذكرة، وفعلا تاني يوم تشارلز بيركب نفس القطر وبيقابلها وبيديها الفلوس، وبتشوف ساعتها صورة بنته إيمي في محفظته، وبتقوله إنها كمان عندها بنت واسمها إمبر، وبتعرفه بنفسها وبتقوله ان اسمها لوسيندا. وبيبدأ بينهم محادثة، وبتحكي لوسيندا عن نفسها لتشارلز لغاية ما بيوصلوا لنهاية الطريق، وبيودع كل واحد فيهم التاني وكل واحد بيروح على شغله. وهيبان على تشارلز انه انجذب للوسيندا لدرجة انه هيتصل بيها في مكان شغلها وبيديها ميعاد على الغدا. وهم على الغدا لوسيندا بتكلم تشارلز عن جوزها وانها مش بتشوفه كتير بسبب انشغاله الا في الاعياد والمناسبات الرسمية. وتشارلز بيحكي لها عن بنته وانها مريضة كلى، وانه اخد قروض علشان يشتري البيت اللي هو فيه ويشتري لها جهاز الغسيل الكلوي، وانه بيحوش فلوس من زمان علشان في علاج جديد نسبة نجاحه عالية يقدر يعالج بيه بنته. وبعدها تشارلز هيكلم مراته في التليفون وهيكذب عليها ويخترع لها حجة انه عنده شغل وانه مش هيقدر يرجع البيت بدري لان تشارلز كان عايز يقضي اليوم كله مع لوسيندا. وهم مع بعض في شخص غريب هيدخل وسطهم ويتكلم مع لوسيندا ويوصفها بالعاهرة لأنها كانت على علاقة بيه وسابته. وتشارلز بيفتكره سكران وبيضربه علشان تطاول على لوسيندا. وبعدها بيقرر تشارلز ولوسيندا إن هما يقضوا الليلة سوا، وفعلا بيدخلوا فندق وتشارلز بيحجز فيه أوضة، وبيقرروا هما الاتنين إن يتم بينهم علاقة. بس بيتفاجئوا بظهور شخص بيهددهم بالمسدس وبيبدأ يضرب تشارلز ويطلب منهم محافظهم. وبيعرف المجرم لما بيشوف هويتهم إنهم مش متجوزين وإن كل واحد فيهم متجوز وإنهم هما الاتنين بيخونوا أزواجهم. وتشارلز بيطلب من المجرم إن ياخد الفلوس ويسيبهم، وبيوعده انه مش هيبلغ البوليس. والمجرم بيكون متاكد انه مش هيعمل حاجه شبه كده لانه مش هيقدر يفضح نفسه قدام البوليس. والمجرم هيبدا يتعدى على لوسيندا وهيحاول تشارلز انه يدافع عنها، بس المجرم بيضربه. والمجرم بيغتصب لوسيندا، وتشارلز من كتر الضرب مش هيقدر يقاوم او يدافع عنها. ولما تشارلز بيقوم بيلاقي لوسيندا منهاره من اللي حصل لها بسبب المجرم، وبيتاسف لها تشارلي وبيحاول انه يبلغ الشرطه، بس بتمنعه لوسيندا وبتفكروا ان هما متجوزين وان لو الشرطه عرفت حياتهم الاسريه هتتدمر هما الاتنين. وبيوصلها تشارلي وبيمشي وهو حاسس بالذنب انه ما قدرش يدافع عنها. ولما تشارلي بيروح شغله بيقول لزمايله في الشغل انه تعرض لحادثه وانه اتسرق، وطبعا بيحاول يخبي عليهم الحقيقه. ولما بيشوفوا المدير بتاعه بالحاله اللي هو فيها بيطلب منه انه يروح بيته عشان يستريح. وتشارلز فعلا بيروح على البيت وبيحكي لمراته انه تعرض للسرقه، بس بعدها جرس التليفون بيرن. ولما بيرد عليه تشارلز بيتفاجئ اللي بيكلمه المجرم اللي اتهجم عليه، ويبدأ المجرم يبتزه وبيهدده بعلاقته بلوسيندا وانه اكيد ما قالش لمراته الحقيقة. والمجرم بيطلب منه انه يدفع له 20,000 دولار عشان ما يبلغش مراته. وتحت تهديد المجرم تشارلز بيخاف وبيوافق. وتشارلز بيروح يزور لوسيندا في شغلها علشان يطمن عليها، وبيبلغها ان المجرم اتصل بيه وبيهدده وانه بيبتزه وانه عايز منه 20,000 دولار وانه ناوي يبلغ الشرطة. بس لوسيندا بتترجاه انه ما يعملش كده لان بالشكل ده اكيد جوزها هيعرف، ولما هيعرف هتخسر بنتها لانه هيطلب منها الطلاق. وبتعرض عليه المبلغ اللي المجرم طلبه، بس تشارلز بيرفض انه ياخد منها الفلوس وبيبلغها انه هيتصرف هو في المبلغ. وقبل ما يمشي بتطلب منه لوسيندا انهم لازم يبعدوا عن بعض علشان ما تحصلش ليهم مشاكل. وبعدها بياخد تشارلز الفلوس وبيروح الميعاد والمكان اللي المجرم حدده، وبيقابله مندوب عن المجرم وبياخده علشان يقابله. والمجرم بياخد منه الفلوس وبيتعدى عليه بالضرب، وساعتها بيسيبه ويمشي. وبعدها بأيام تشارلز بيجيله مكالمة تانية من نفس المجرم وبيطلب منه فلوس تانية، وبيطلب المرة دي منه 100,000 دولار علشان يبعد عنه للأبد. بس تشارلز بيرفض وبيقول له انه معهوش المبلغ ده. والمجرم ساعتها بيعرفه انه موجود في بيته ووسط اهله، وانه اخد رقم تليفونه من مراته علشان يكلمه. ولما تشارلز هيعرف كده هيجري لغايه بيته علشان ينقذ عيلته قبل ما المجرم يعمل فيهم حاجه.
ولما بيدخل البيت بيلاقي المجرم فعلا موجود وقاعد مع مراته، والمجرم كان مقدم نفسه لمرات تشارلز على انه زميله في الشغل وانه جاي علشان يعرض عليه فرصة شغل جديدة. والمجرم بيتكلم مع افراد اسرة تشارلز، وتشارلز واقف ومش قادر يعمل اي حاجة لغاية ما بيطلب تشارلز من افراد اسرته انهم يسيبوه مع زميله على انفراد. والمجرم ساعتها بيهدد تشارلز انه ممكن يفضحه قدام مراته وبنته، وممكن كمان يهدوا له البيت اللي بناه اذا ما دفعش المبلغ اللي طلبه. وتشارلز بعد تهديد المجرم ليه هيتكلم مع المحامي بتاعه عن اللي حصل، والمحامي هيبلغه انه غلطان بسبب انه ما بلغش الشرطه من الاول، وانه بكده المجرم مفيش عليه اي دليل ضده، وانه لازم يقنع لوسيندا انها تبلغ باللي حصل. ولما تشارلز بيروح يقابل لوسيندا بترفض انها تعمل البلاغ وبتقول انها صعب عليها انها تدمر بيتها وعيلتها. وتشارلز بعدها هيتكلم مع صاحبه وينستون ويحكي له عن قصه المجرم واللي بيحصل معاه وانه ازاي بيبتزه. ووينستون بيقول له ان المجرم هيفضل يطلب منه فلوس وانه مش هيتوقف عن طلبها طول ما هو بيدفع. وبيقول له تشارلز ان الفلوس اللي طلبها المجرم هي كل الفلوس اللي معاه واللي محوشها من زمان علشان علاج بنته، وانه ما يقدرش يتصرف فيهم. وساعتها وينستون هيعرض عليه انه يخلصه من المجرم اللي بيبتزه مقابل انه يدفع له $10,000 بدل من 100,000 اللي طلبها المجرم. وفعلا بيوافق تشارلز وبيدي وينستون الفلوس، ووينستون بيكون معاه مسدس علشان يهدد بيه المجرم. ووينستون بيدي تشارلز سكينه من الخشب وبيطلب منه انها تفضل معاه طول الوقت علشان الحمايه. ووسط كلامهم تشارلز بيتفاجئ ان وينستون اتضرب عليه نار ومات، والمجرم بيجي ياخد الفلوس منه وبيلوم تشارلز انه حب انه يتذكى ويدخل حد يساعده علشان ينقذه وبيسيبه ويمشي. وساعتها تشارلز بيكون عايز يهرب قبل ما حد يشوفه، بس بتظهر فتاة ليل بتعطله والشرطه بتوصل، وبيخاف تشارلز ان ينكشف امره ويتقبض عليه بتهمه القتل. بس من حسن حظه ان الضابط مش هياخد باله من جثه وينستون، وبيضطر تشارلز انه يسوق العربيه علشان يتخلص من الجثه ويحاول يتخلص من العربيه وبيمسح بصماته من عليها وبيجريها علشان تنزل في النهر وبيهرب بعدها. وبيوصل محقق الشرطه علشان يسال تشارلز عن وينستون ويبلغه ان تم قتله وان اللي قتله رمى جثته في النهر بالعربيه. ويمثل تشارلز انه متفاجئ وبيطرح عليه المحقق شويه اسئله معتاده علشان التحقيق. بس وسط كلامهم المجرم هيكلم تشارلز على التليفون ويبلغه انه خطف لوسيندا وانه لو ما جابش الفلوس هيقتلها. والظابط هيلاحظ التوتر على تشارلز وبيعتذر تشارلز للمحقق وبيبلغه انه مضطر يمشي فورا لان عنده اجتماع، وبيستلم الفلوس كلها من البنك وبيروح للمجرم علشان ينقذ لوسيندا. وفعلا المجرم بياخد منه كل فلوسه، وبعدها تشارلز بيطمن على لوسيندا وبيطمنها ان الموضوع انتهى وانه دفع لهم كل فلوسه اللي كانت معاه واللي كان شايلها لعلاج بنته. وبعدها بيعترف تشارلز لمراته بالحقيقه كلها وان كل الفلوس اللي كانوا مدخرينها راحت. وبعدها بيروح تشارلز للوسيندا مكان شغلها وبيسال عليها موظفه الاستقبال، بس هيتفاجئ تشارلز ان لوسيندا موظفه تانية، وبتاكد له موظفه الاستقبال ان الموظفه اللي شافها هي لوسيندا. بس بيسالها تشارلز عن الموظفه اللي كان بيجي يقابلها وبيقف معاها وهي شافته معاها مرتين قبل كده، وبتقول له ان اللي كان بيقابلها دي كانت بتشتغل هنا سكرتيره وان اسمها جين وانها استقالت من اسبوع. وساعتها هيعرف تشارلز ان في حاجه غلط حصلت وانه اتعرض لعمليه نصب، وهيتاكد لما يروح لبيت جين ويعرف انها كانت مأجره الشقه وسابتها. وساعتها هيراقب تشارلز جين وهيشوفها مع ضحيه جديده، وبعدها هيشوفها وهي بتقابل المجرم وهيحجز غرفه في نفس الفندق اللي تم استدراجه فيه قبل كده لانه هيكون متاكد ان جين هتستدرج الضحيه الجديده لنفس المكان. وفعلا جين بتاخد ضحيتها الجديده لنفس الفندق اللي بيظهر فيه افراد العصابه، وكل اللي بيحصل بيراقبوا تشارلز لغايه ما بيتمكن انه يتخلص من المجرم وبيضربه على دماغه ويدخل على جين الاوضه ومعاه المجرم وبيفهم الضحيه انه كان مخدوع وانه كان هيتم عليه عمليه نصب كبيره وانهم كانوا هياخدوا كل فلوسه. وفي الاول بتمثل جين انها ما تعرفش تشارلز، وبيأكد تشارلز للضحيه وبيحكي له كل التفاصيل اللي حصلت وان تم استدراجه ازاي وان جين استدرجته للمكان ده زي ما حصل معاه قبل كده. وبعدها هيفوق المجرم وتشارلز هيضربه وهيطلب منه فلوسه، والضحيه هيكون واقف خايف من اللي بيحصل فهيهجم على تشارلز اللي معاه المسدس، وبسبب كده هتيجي طلقه في جين والمجرم هيطلع مسدسه هو كمان ويضرب النار على الضحيه ويحاول يقتل تشارلز هو كمان، بس من حسن حظه المسدس هيفضل. وبعدها تشارلز هينجح انه يخلص على العصابه كلها وهيهرب. وتشارلز وهو خارج من الفندق هيلاقي شنطته اللي مكتوب عليها اسمه في امانات الفندق وهيطلب ان هو ياخدها، ولما هيفتحها هيلاقي فيها فلوسه كلها اللي اتاخدت منه. بس لما هيرجع تشارلز شغله تاني مديره هيبلغه انه اختلس $10,000 وانه للاسف هيتحاكم بتهمه الاختلاس، وانه لو رد الفلوس العقوبه
هتتقلل عليه وهيتحكم عليه بعقوبة أخف زي العقوبات الاجتماعية. وفعلا تشارلز هيتحكم عليه انه يدرس للمساجين في السجن كعقوبة اجتماعية لانه رجع الفلوس. بس هو بيراجع كراسات المساجين هيلاقي كراسة فيها رسالة واللي مكتوب فيها كل التفاصيل اللي حصلت معاه قبل كده وكل تفاصيل الجرائم اللي تمت، ومكتوب في اخر الرسالة انه يروح مغسلة الملابس. وبيتفاجئ تشارلز ان المجرم لسه عايش وانه هو اللي كتب الرسالة وان بيقضي عقوبته في السجن اللي هو بيدرس فيه. والمجرم بيلوم تشارلز انه قتل جين وبيقول له ان كان بيحبها ويبلغه انه هينتقم منه وانه هيحطم له حياته، وساعتها هتقوم خناقه ما بينهم. ويقول له تشارلز انه اختار السجن ده مخصوص علشان كان عارف انه لسه عايش. وبيطلع تشارلز السكينه اللي كان واخدها من وينستون وبيقتله بيها. ولما بيوصل البوليس ويحقق مع تشارلز بيعترف انه قتل المجرم لانه اعتدى عليه من غير سبب وانه كان في حاله دفاع عن النفس. وبكده بيكون نجح تشارلز انه ينتقم من المجرم اللي دمر حياته بعد ما رجع كل فلوسه. وبينتهي الفيلم على كده، واتمنى يكون عجبكم. ولو حابب تشوف افلام تانية يا ريت تقول لنا رايك في كومنت وتشترك معانا في القناه وتفعل زر الجرس علشان يجيلك كل جديد. واشوفكم في فيلم جديد. سلام.